Salut les amis, j'espère que vous allez bien. صبحتوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بإن autre vidéo هذه على لي بورس اللي كنتو طلبتوها مني بزاف في لي كومونتير كيفاش ديتي اون بورس اي تو. بون انا جبت لكم ليكزامبل تاع 3 بورس UCAM, UDEM و 3 rivières و ça sera le même principe في كاع les universités. فوالا هذه هي. بلا ما نطول عليكم غادي نبدا لكم باليونيفرسيتي الاولى، يونيفرسيتي تاع UCAM اللي كنت انا سبق ليا وديت فيها اون بورس. جوست بلا ما ننسى كاع الروابط لللين تاع لي سيت هادو فاش تدخلوا ديريكتومون يحولوكم ديريكتومون لو سيت تاع لا بورس، غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف باش هكا يسهلوا عليكم المهمه ان شاء الله. بون اول حاجه غادي تدخلوا في لو سيت تاع UCAM، غتجيكم هاد لا بار تدخلوا في futur étudiant، غادي تكليكو عليها، من بعد غتجيكم هاد لا باج، من بعد تدخلوا في coût des études bourse et soutien financier. فوالا تعاودوا تكليكو فيها. كما كتشوفوا هنايا يعطيكم une petite explication على كاع لي بورس اللي كاينين. كاين ديفيرون تيب، كاين بورس دو دكتوراه، بورس دو ميتريز. نتوما تدخلوا في بورس ديتود ريبرتوار انستيتيوشنيل. فوالا ابري تخيروا هنايا سوا تخرجوا كاع لي بورس ديتود بور ميتريز سوا تخرجوا بور دكتوراه. ابري هنايا خاصكم تقراو مليح لي كونديسيون شراهم طالبين باش تستفادوا من هاد لا بورس. انا قال لكم كي تلحق لا دات دو فيرميتور دو سو كونكور خاصكم تكونوا دايرين انسكريبسيون تاعكم اون طون كومبلي، ما يقبلوش اون طون بارسيل. هادي بارابور الميتريز. وخاصكم ne pas être en prolongation، ça veut dire ما ديروش une prolongation تاع الانسكريبسيون تاعكم، ما تكونوش دايرين ديجا une autre bourse، ما تكونوش دايرين انسكريبسيون في ان بروغرام تاع MBA. كيما راكم تشوفوا هادوك تاني في لا troisième condition، زعما ما تكونوش مستفادين بين اوتر بورس ديكسيلونس. هادوك اللي كنتشوفوا فيهم اونتر بارونتيز هادوك تانيك سي دي زورغانيزم اللي يعاونوا اللي يمدوا دي بورس. هادوك تانيك دخلوا قراو عليهم فتشوا واش طالبين بوسيبل يقبلوكم. ابري الا كان عندكم باغ اكزومبل دي كيسيون على لا دات دو فيرميتور دي كونكور بارابور لي بورس وانت تقدروا تشاركوا فيهم، لا دات ليميت كوا كو سوسوا لا كيسيون، دونك تقدروا تكونتاكتوا هذا السيرفيس تاع لي بورس بارابور لونيفرسيتي تاع UCAM، تبعثوا لهم في الميل يجاوبوكم. ميم الناس اللي باغ اكزومبل حطوا دي دوموند باش يرسلوا لكم دي زاتيستاسيون اللي تقدروا تدفعوا بهم يعاونوكم في البيرمي ديتود، في لو دوسي تاع البيرمي ديتود يرسلوا لكم واحد لاتيستاسيون في هذا الميل. فوالا بون هذه فيما يخص الميتريز. فيما يخص لي بورس تاع الدكتوراه كيما اللي نديتها انا، عندكم دو بورس. عندكم اون اكزونيراسيون تاع لي دروا ماجوري pour les étudiants étrangers، تجي فيها $12,000 pendant 3 années. Donc تحلكم $36,000 pour toute la période d'admissibilité. Voilà. هادي ما ديروا عليها لا دوموند لا والو، c'est un versement automatique qui couvre les droits majorés. les critères كاع غادي تصيبهم في السيت. خاصكم تكونوا étudiant étranger، ما ديتوش بورس من قبل. ils demandent même par exemple l'année prochaine ils demandent un acheminement درتو avancement في le projet d'études تاعكم. voilà ça veut dire راكم تقروا، راكم تجيبوا des résultats. voilà ماشي غير ديتو لا بورس باطل. وفي لا دوزيام بورس كيما قلت لكم c'est un soutien universel يكون دون فالور تاع $13,000. يعطوكم في العام الاول 5,000 هذه غادي يقسموها لكم على زوج، او ديبي يعطوكم 2500 بعد 2500. العام الزاوج
تاني يعطوكم 4000 تاني يقسموها لكم على زوج 2000 ça veut dire 2000 والعام الثالث تاني 4000 2000 في 2000 فوالا هذه هي. بارابور لي دوموند كيما قلت لكم تاع الدكتوراه ما كاش مشكل سي ان فيرسمون اوتوماتيك. بصح صحاب الميتريز لا دوموند تندار بار دوسي حتى كي تدو لادميسيون تاعكم ودوموندو هاد لا بورس تكونتاكتو هذاك لو سيرفيس اللي قلت لكم عليه تشلو لهم لو دوسي تاعكم ومن بعد راح يجاوبوكم. فوالا maintenant je passe université واحده اخرى. بون يكام هي اللي كانت عندي فكره كبيره زعما عليها. هادو جوست لميت لكم quelques informations الناس اللي راهم انتريسي بارابور لونيفرسيتي تاع UDEM تاني عندها des bourses pour le premier cycle, le deuxième cycle et même pour le troisième cycle. كما راكم تشوفوا هنايا بارابور premier cycle هنايا ça se passe par échelon. كيما l'échelon 1 يكون عندهم une valeur تاع 11000 plutôt 11900 ça veut dire c'est 1900 chaque trimestre. Deuxième échelon عندكم 5700 par année, l'équivalent à 2800 par semestre. Ou l'échelon C عندكم 2000 ça veut dire 1000 de chaque semestre. Par rapport aux échelons هادو c'est des catégories تاع la bourse. كل ما كان لو دوسي تاعك مليح كل ما جبت دي ريزولطا ملاح كل ما تدي حاجه مليحه. Bon, j'ai une petite information. واحدة سقسيتها دات ديجا une bourse من عند UDEM قالت لي خاصنا نقرو un semestre عادا يديرونا le versement تاع la bourse. Ça veut dire يشوفوا le résultat تاع le premier semestre عاد باش يعطوها لكم. نتوما يعطوكم un document officiel بلي comme quoi ديتو une bourse عندكم le droit d'une bourse تزيدو كيما قلت لكم في le dossier financier تاع le permis d'études et tout. بصح من بعد عاد باش تدوها باش توصل لو كونت تاعكم حتى كي تفاليدو لو بروميير semestre. Qui ont le droit de bénéficier de cette bourse كيما قلت لكم il faut bien lire les conditions. هنا حاطين même un montant يليق les frais d'études تاعك en général il dépasse les $27000 باش تقد تدي هاد لا بورس. bon إذا بغيتو تكونتاكتوهم هذا هو لو سيت تاعهم spécialement pour les bourses mais يحرجوا pour la période des fêtes راهم يكونوا مبلعين. فوالا كونتاكتوهم par mail باش تدو plus d'informations. voilà هادو هما les critères d'admissibilité. هنايا je passe l'université تاع Trois-Rivières هما تاني عندهم un programme de bourse. les bourses تاع les étudiants internationaux, situation de handicap حتى les handicapés ils ont droit d'avoir une bourse. les bourses d'admission كما كتشوفوا هنايا 5 millions de dollars كانت consacrée justement pour le programme تاع les bourses. انا باش تعرفوا الناس بلي فايتين بزاف. alors que تدخلوا هنايا في les paramètres de recherche كيما هنا في Trois-Rivières عندهم largement de choix. عندكم bourse d'implication sportive, bourse de prestige, bourse pour les étudiants étrangers, bourse de soutien, bourse d'excellence, bourse d'accueil. هنا غادي يخرج لكم واحد لو طابلو كي غادي تفلتروا لا ريشيرش تاعكم يخرج لكم لي ريزولطا دو ريشيرش كما كتشوفوا هنا ديجا 64 بورس. بون دونك هنايا يكون بون اما تكون عندكم اون شانس زعما نتوما خاسرين والو سيو باسكو كيما نقولوا سي غراتوي ما عندكم ما غادي تخسروا. سيو كونتاكتوهم بحثوا لهم ايه ونسيت هنايا نجمو تشوفوا لي دات ليميت كيما هادي راه كاينه وحده 31 ديسمبر بورس ديتود دو لوي هادي مانيش عارفه. قروا مليح دخلوا فيها قروا مليح لي كونديسيون مازال وزوغي لو طون. فوالا pour plus d'informations
هذا لي كونتاكت تاعهم باغ ميل بعثولهم يجاوبوكم. بون جيسبر نكون فدتكم شويه. جو فو سويت بون كوراج، تهلاو في رواحكم. على بروشين ان شاء الله. باي باي.